السلام عليكم، شلونكم طلاب؟ رمضان كريم عليكم، إن شاء الله ينعاد عليكم الصحة والسلامة الأهل يا رب. اليوم موضوع محاضرتنا عن جهاز التنفس الجزء الثاني. الجزء الأول شرحناه كان عن الربو والكرونيك اوبستراكتيف pulmonary ديزيز، وأخذناه شلون علاجه، نعطي برونكودايليتر موسعات أو إذا ما فات نعطي كورتيكوستيرويد. هاي بالجزء الأول. اليوم الجزء الثاني من محاضرتنا نحكي عن الكاف يعني السعال أو القحة. راح نحكي عن التايبات مالتها والتريتمنت العلاج مالتها بصورة عامة، وكل الأدوية راح ناخذها بما يخص الكاف. زين الكاف as definition، يعني تعريف الكاف is rapid expiration of the air from the lung in order to clear the lung airway from the fluid, mucus and microbes. يعني شنو؟ طرح الهواء بسرعة من اللنج من الرئة بانتظام order to شنو clear to تصفية المجاري الهوائية lung airway، تصفية المجاري الهوائية من الفلويد، السوائل، الميوكس، المخاط أو الميكروبات الجراثيم. يعني هي شنو هي تعتبر as protective mechanism، عملية وقائية. يعني الجسم يسويها شو وقت؟ هو rapid expiration، طرح الهواء من الرئة in order بانتظام to clear تصفية المجاري الهوائية lung airway، المجاري الهوائية from the fluid، المخاط، الميوكس and الميكروبات. زين، عندنا الكاف طبعا عندنا الاكيوت كاف. الاكيوت يعني الحادة، اكيوت كاف مدتها قد 3 week duration. السب اكيوت تحدث اكثر شيء بسبب انفكشن، هي الكاف هنا تحدث اكثر شيء بسبب تراك انفكشن او ريسبيراتوري تراك انفكشن، يعني عدوى الجهاز التنفسي بالجزء الاعلى من عندها، خصوصا فوق التراكي، يعني خصوصا بالبرونكاي بالثراوت للنهاية. والكرونيك كاف، الكرونيك كاف تحدث المدة مالتها سب اكيوت من 3 ل 8، اما الكرونيك تحدث قد مدتها 8 ويك، اكثر من 8 ويك. الاكيوت عندنا 3 ويك اكيوت كاف، 3 ويك الحادة. السب اكيوت شبه حادة 3 إلى 8 ويك، والكرونيك كاف أكثر من 8 أسابيع 8 ويك. الأسباب مال الأكيوت خصوصا ريسبيراتوري تراك انفكشن. الكرونيك سيجرت سموكينج، التدخين، يمكن يسوونها بسبب أيضا شنو هي الربو، يمكن الكرونيك اوبستراكتيف ايروي ديزيز، الاوبستراكشن الانسدادات التي تحدث، أو يمكن شنو بالبرونكاي، أو يمكن شنو هارت فيلر، هذول يكونوا يسوونها. هاي بصورة عامة يعني يجب تعرفوها. يعني هسه عندنا أنواع الكاف، تايب اوف كاف، أنواع الكاف. القحة أنواعها والسعال: دراي كاف، جافة without سبيوتم. شنو دراي كاف؟ يعني يقصد بها without سبيوتم، بدون بلغم. ويت كاف with سبيوتم. يسألني واحد شلون نميز؟ يابا الدراي كاف بدون سبيوتم ما بيها بلغم، أما الويت كاف وياها بلغم. يعني بالسؤال يجيب لك دراي كاف ماكو بلغم، ويت كاف خاف ما يكتب لك بس كاف with سبيوتم، يعني هاي ويت. زين، الانتيتاسيف أو مثبتات القحة. الانتيتاسيف كاف أو مي انهبيشن، يثبت لنا القحة من خلال باي. هاي شنو هاي؟ طبعا مجموعة الانتيتاسيف تستعمل علاج شنو هي؟ الدراي كاف. هسه بلشنا أول نوع الدراي كاف. شلون راح نعالجه الدراي كاف؟ أول تصنيف مالته يستعملوا له شنو؟ الانتيتاسيف، مثبتات القحة، كاف انهبيشن. شلون يسوي لنا الكاف انهبيشن؟ واحدة يقلل الاماونت اوف ذا ريسبيراتوري سكريشن، يقلل ريدكشن اماونت كمية ريسبيراتوري سكريشن، افرازات ريسبيراتوري جهاز التنفسي خصوصا البرونكاي، الافرازات اللي تفرزها المادة المخاطية راح يقل. reduction of the amount of the respiratory secretion واحدة. اثنين elimination of the irritative sources. يعني شنو elimination؟ تخلص نهائيا من irritative sources، مصادر التهيجات، يتخلص لنا من مصدر التهيج، وين التهيج يروح يخرج. decrease يقلل sensitivity to the irritant، يقلل decrease يقلل sensitive حساسية irritant، يقلل حساسية الirritant. وهي شنو؟ elimination تخلص نهائيا من مصدر شنو التهيج، وأيضا حساسية خاف اكو irritant باقي مصدر التهيج، راح decrease sensitivity يقلل الحساسية إليه. 4 وهي النقطة الأكثر أهمية، شنو هي؟ suppress
of the cuff center in the brain. هو شلون الميكانيزم، هاي نقطة أهم نقطة طبعا. يروح سابرس يروح الكاف سنتر، مركز التحكم بالقحة، كاف سنتر يسمونه، وين موجود بالبرين بالدماغ. راح يروح هذا الدول يروح ثابطه سابرس يعني تثبيط مركز القحة كاف سنتر ان برين. هاي 4 نقاط. هاي شنو هاي؟ اذا اجيب لكم اياها الانتيتيف، هاي ام او اي الام او اي يعني ميكانيزم اوف اكشن. او شنو اقول لكم؟ اذا اقول لكم كنا اقول فارما دايناميك. اما الفارما صارت بالكابيتال ما يخالف. اما فارما دايناميك يعني شنو؟ فارما دايناميك او الميكانيزم اوف اكشن، يعني شلون يشتغل الدواء، الميكانيزم اوف اكشن مالته مال الانتيتاسيف. لان الاربع نقاط الانتيتاسيف وين استعمله؟ قلنا بالدريكاف، الدريكاف وذا يعني القحة جافة ما وذاها بالغام. إذا وياها هاي الملاحظة مثل الملاحظة، إذا وياها شنو؟ إذا وياها سبيوتام يعني ما استعمل الانتيتاسيف. هاي صارت ويت كاف. الويت كاف استعمل، قلنا ويت كاف بعد نفس هاي. أما بس جاي نحكي على دايكاف. الدايكاف هذا الدواء استعمل الانتيتاسيف. شنو الميكان يا حالة الانتيتاسيف شلون يشتغل الميكانيزم؟ هاي الأربع نقاط. هاي جاي نحكي بالدايكاف قحة جافة، يعني الأدوية التي تستعمل لعلاج الدريكاف قحة جافة تختلف عن الأدوية التي تستعمل الويت كاف، يعني تختلف. بس أنا جاي أعالج بس الدريكاف، أخذنا إياها على عائلة الأنتيتاسيف. انزين الأنتيتاسيف صنفوها الكلاسيفيكيشن أو التايب مالتها، أنواع الأنتيتاسيف العائلة هاي صنفوها حسب شنو؟ according للأندكشن، حسب الإدمان مالته. نكروتيك انتيتاسيف ونون نكروتيك انتيتاسيف. نكروتيك انتيتاسيف مثل شنو؟ لأن الدواء مثل الكودايين والمورفين ذني نكروتيك انتيتاسيف، مثال الكودايين والمورفين. شو يسوي انتيتاسيف؟ شنو انتيتاسيف؟ يعني مضاد مال القحة، مثبط مال القحة مثل ما قلنا كاف سابريشن. انالجيسيا مخدر. ابيفوريا يعني ايموشنال تو هابي، يعني ايموشنال تو هابي. ابيفوريا يعني شنو؟ يعني سعادة، الشعور بالسعادة. ريسبيراتوري سنتر ديبريشن، يثبت لنا مراكز التنفس. مراكز التنفس ايضا موجودة بالدماغ، يعني هو هذا الانتيتاسيف مضاد للقحة. يروح المركز التحكم الموجود وين؟ بالدماغ، راح يثبته بصفة اكو مركز التحكم بالتنفس. اذا اعطيته بجرعة عالية يمكن راح شنو؟ يثبت لنا اياه. بس هاي بس بالنكروتيك. يمكن يسوي لنا ايضا شنو؟ ديبندنس، ادمان. هاي اذا اعطيته نكروتيك كتصنيفاته نكروتيك انتيتاسيف ونون نكروتيك. ان الكودايين والمورفين اكثر من شغل، يمكن يسوي لنا انالجيسيا، تخدير، ابيفوريا، ريسبيراتوري ديبريشن، ديبندنس، اضافة للانتيتاسيف. اذا سابقا هم كانوا يستعملونه هذا الكودايين والمورفين، اما هسه حاليا ما نستعمله، ابد ما نستعمله. انا خليته كتصنيف، فقط كتصنيف موجود. اما للكاف نستعمل ذني، يعني ذني بس كتابة، يعني كتصنيفات ما لنا علاقة. ما نستعمل كودايين مورفين واحد يجينا قحة نخلي عنده ادمان ونخلي عنده بيفوريا ونخلي ديبريشن، مستحيل. نستعمل ذني ادويتنا. شنو لنا؟ ابو القحة دريكاف يجينا قحة جافة تعمل له الانتيتاسيف. شنو اكزامبل؟ قلت لكم شنو؟ مثلا يجيكم سؤال patient عمره مثلا 15 years old come with دريكاف او دريكاف يعني قحة جافة. which type of the drug use؟ ذات تايب انواعها example يعني نسكابين او ديكستروميثورفين. حالة الانتيتاسيف شلون يشتغل؟ الميكانيزم اوف اكشن مالته تحكوا لنا الاربع نقاط. هاي الميكانيزم اوف اكشن. اذا الميكانيزم اوف اكشن ذني الاربعه مال الانتيتاسيف. اكزامبلات لان النسكابين جدا مهمه، تحفظون نسكابين ديكستروميثورفين لانهم جدا مهمه تحفظوها. زين هو ذني شنو؟ لان النكراتيك انتيتاسيف ذني مشتقيهن من النكراتيك، من الكوداين مورفين، يعني من مشتقاته. بس شنو شافوا ان ذني المشتقات النسكابين والديكستروميثورفين راح اعطيهن، راح يعالج لنا الكاف سابريشن، راح يثبت لنا القحة. مركز الكاف سنتر، مركز التحكم كاف سنتر يعني مركز التحكم بالقحة ان براين بالدماغ، راح يثبت لنا اياها. يسوي لنا ذني ميكانيزم حكينا عليها.
وإضافة إلى هاي ما راح يسوي لنا انالجيزيك، ما راح يسوي لنا تخدير، خدر لنا البيشنت. نو ديبندنس يعني ادمان، ما يسوي لنا ادمان. نو بيفوريا ما يسوي لنا شعور بالسعادة ايموشنال تو هابي. نو ريسبيراتوري ديبريشن ما يثبت لنا مراكز التنفس في الدماغ. هاي بالنسبة للدري كاف. القاحة جافة. أنا رجع عادلكم همات. عادلكم شنو الدري كاف أو القاحة جافة. give كاف سابرسنت. مثبتات للقاحة مثال الكودايين ودوكستروميثورفين، نفس اللي شرحناه قبل شوية عادي. قلت لكم هذا ما يستعملونه بس ككلاسيفيكيشن كتصنيف، خليناه بالملزمة لأن يسوي لنا إدمان، يسوي لنا تخدير. هاي يعني هواي إفكت عنده، يعني إفكت يسوي لها هواية، والإفكت أكثر من ما يسوي لي كاف سابريشن، فما استعملوه. جابوا مشتقات الكودايين مورفين الدوكستروميثورفين قلنا قبل شوية والنسكابين. إذن وهاي الصفحة شنو هي الميكانيزم اوف اكشن جدا مهمة. اللي دري كاف ايش تستعمل له؟ تستعمل له الانتيتاسيف. شلون يشتغل؟ لأن الأربع نقاط اللي حكيناها. شنو إذا الانتيتاسيف كلاسيفيكيشن أو أنواعها نكراتيك ونون نكراتيك. نكراتيك ما يستعملونه حاليا بس ككلاسيفيكيشن خليناها. شنو النكراتيك انتيتاسيف؟ نسكابين دوكستروميثورفين زين مثال مهمات. هاف اكزامبل هاف انتيتاسيف تكتبوا لي يعني. زين لأن هو راح يعالجلنا الكاف سنتر، راح يسوي لنا كاف سابريشن وما يسوي لنا ذن السواهن هاي، ما يسوي لنا انرجيستيك افكت ديبندنسي بيفوريا. هاي بالنسبة للدري. هسه وين ننتقل للويت كاف. القاحة شنو هي؟ اللي وياها سبيوتام. سبيوتام يعني بلغام، أو يسموها اما ويت كاف تجيكم، أو برودكتيف كاف نفسها هي وات يعني، أو شنو هي بروديوس يعني تجينا شنو هي ميوكاس مخاط أو سبيوتام. هسه شو راح أعطي؟ راح أعطي اثنين من الأدوية. أعطي ميكوليتيك، أعطي أبو القاحة وأعطي شنو هاي إكسبكترانت. ميكوليتيك يعني مذيبات، وإكسبكترانت يعني طاردات للبلغام. ميكوليتيك يعني يذيب البلغم مذيب ميكوليتيك. زين التايب مالته ميكوليتيك هو مذيب يعني فيسكوسيتي مال ريسبيراتوري سكريشن اللزوجية مالته راح تقلل لنا اياها. لما تقلل لنا اياها ميكوليتيك الذوبة يعني فيسكوسيتي اللزوجية تقللها ميكوليتيك. مذيبات أول وحدة البروم هكسين أو سلفادين الاسم التجاري مالته. البروم هكسين أو سلفادين الاسم التجاري مالته. هاي شلون راح تشتغل؟ تروح للبرونكاي، البرونكاي القصبات الهوائية، تروح على الميوكاس للتركيب الميوكاس المخاط المادة المخاطية راح تخليه ثين اند ووتري خفيف اند ووتري مائي تو ايزي اكسيرشن سهولة طرحه راح يصير. راح تروح تركيب الميوكاس المادة المخاطية الموجودة بالبرونكاي المفرد تدخل في تكوين الميوكاس تخليه ثين اند ووتري تو ايزي تو اكسيرشن سهولة طرحه عمل بسرعة ينطرح للخارج. زين ايوه واحد برومكسين. ثاني واحد الاسيتايلسيستين. الاسيتايلسيستين ميك ميوكاس مور فلويد، يجي على النهمات يروح للميوكاس يجي له شنو فلويديتيز اكثر سائليه، قلل اللزوجيه مالته. وشنو الطرحه هي قلنا احنا بالبدايه تقلل الفيسكوزيتي اللزوجيه. شلون تقللها؟ راح يسوي اكثر فلويديتي سائليه ومتساهل. يعني الميكانيزم مالته شلون يشتغل؟ مثلا نجيب لكم الاسيتايلسيستين ميكانيزم مالته ميكانيزم وظيفي. نضيف لنا من خلال هاز افري يسموها اس اتش جروب او سلفا هيدرال جروب. هي سلفا هيدرال جروب اضيف لنا اياها. وين تروح للداي سلفيت بوند الآثرة الآثرة الموجودة بالمادة المخاطة الميوكاس موجودة بالسبيوتم بالبلغم طبعا. راح تفتح لنا اياها اوبننج. شلون تسوي لنا فتح؟ من خلال اضافة فري سلفا هيدرال جروب او اس اتش جروب الى هاي الآثرة يسموها داي سلفيت بوند الموجودة وين؟ بالمادة المخاطية. بالتالي مثل ما قلت لكم هي الحالة شو يسوي؟ قلل الفيسكوسيتي مال الميوكاس، قلل الزوجية.
قلت اللزوجية مالته بحيث سهولة طرحها همات راح تصير. زين هوني العسل ايضا يأثر على الأوزمولاريتي مالت الميوكاس عند همات بسرعة طرحها. الايودايت طبعا يستعمل as expectorant طارد وازميكوليتيك كتصنيف، بس اكثر شيء يستعملونه as expectorant. الايودايت ايودايت which يحمل as mycolytic. شلون ميكانيزم مالته؟ من خلال stimulation production to thin bronchial secretion يحفز لنا البرونكاي لإنتاج thin secretion طبقة خفيفة من الفلويدتي. من خلال شنو؟ الريتت اوف البرونكاي، هي تروح للبرونكاي يسوون مثل التهيج لإنتاج thin secretion طبقة رقيقة thin secretion من الفلويدتي السائلية، بحيث تروح هاي قلت لكم dilated of the mucus. شنو يعني تخفف الميوكاس، تخفف لنا dilated of the mucus المخاط، وبالتالي viscosity إذا قلت dilated هسون dilated يعني شنو؟ خففت الميوكاس، بالتالي viscosity اللزوجية مال الميوكاس مو قلت. إذن هاي ميكوليتيك بصورة عامة. إذن الميكوليتيك هي different mechanism ولكن هي نفس هاي ترجع تقلل لنا viscosity. viscosity يعني اللزوجية تقلل لنا اياها. reduce of viscosity كابتر لا تعرف طبعا هاي. المهم viscosity reduce تقلل اللزوجية، لأن كلنا راح يقلل اللزوجية الميوكاس respiratory secretion. شنو لنا الأمثلة مالتين؟ برومهكسين، وقلنا شلون يشتغل البرومهكسين. الأمثلة طبعا حفظ مهمات، أهم شي تحفظون المثال بالبداية. أسيتايل سيستين، الهونين، عند الأيودين. رقم 5 قلت لكم أنا هم بالمحاضرة ضيفوا لنا إياه. امبروكسول، هاي رقم 5 نضيفوا لنا امبروكسول. امبروكسول شلون هذا؟ الامبروكسول طبعا الميكانيزم يعرفوها مو طالبين بيها شلون يشتغل، بس اذا واحد يسألكم هو يروح على التايب 2 مال الاليفيولا، عندنا تايب 1 اليفيولا وتايب 2 اليفيولا، يروح النوع الثاني. النوع الثاني هو مثل ما نعرف يقلل زيادة السيرف سكند من خلال تقلل السيرف ستنشن، فهذا يفرز لنا مثل خليط مثل الفسفوليبيد يمنع التزاق الميوكاس بالاليفيولا. لا صعب عليكم ما يكون، يعني هو ينتج لنا هذا الامبروكسول مثل خليط من الفوسفوليبيد يروح للاليفيولا. الاليفيولا طبعا الخلايا موجودة بالرئة، الاليفيولا تقسيماتها لما البرونكاي خل شي يصير الاليفيولا حل الفوسفوليبيد تنتج لنا ميوكاس يقلل لنا شنو لزوجية بالاليفيولا. عرفوا لي بس المثال هسه امبروكسول. النوع الخامس هو الامبروكسول. إذا كم نوع عندنا صار؟ 5: برومهكسين، أسيتايل سيستين، الهونين، الأيودايت، والأمبروكسول. ننتقل إلى الإكسبكتورانت. طاردات البلغم هسه ننتقل. الإكسبكتورانت الميكانيزم مالته شلون؟ increase of the volume، راح يشرح شلون زيادة الفوليوم. أهم شي هاي الفوليوم أو الأماونت. أقول لكم زيادة الأماونت مال شنو مال السكريشن، لما تزيد الأماونت راح لما يروح بسهولة طرحه، لأن هو شنو اكو فشي سبيوت محالق معها، لما تزيد كميته ويجي يقوح راح بسرعة طرحه. الفوليوم، زيادة الفوليوم أو الهايدريشن يعني سائلية، تخلي السائلية يعني فلويدتي أكثر مالته بحيث تخلص من السبيوتم. إذا increase of the volume أو شنو الهايدريشن of the airway secretion.
أنواع الإكسبكترانت تقسيمه سيداتيف إكسبكترانت وستيمولانت إكسبكترانت. أنواع سيداتيف وستيمولانت. السيداتيف إكسبكترانت طاردات السيداتيف زيادة increase of the fluidity هم زيادة الفلويدتي مال الميوكاس بحيث easy to release. زيادة السائلية يعني الميوكاس راح يصبح أكثر سائلية fluidity to of mucus to easy release سهولة طرحه. إذن هي زيادة الأماونت عن زيادة الفلويدتي مثل ما قلنا هاي فوق الميكانيزم مالته. expectorant شلون تشتغل؟ من خلال زيادة الفوليوم أو الأماونت الكمية عند الهيدريشن أو الهيدريشن of the airway secretion. السيداتيف قلت لكم increase fluidity mucus to easy to release. مثاله أمونيوم كلورايد. أمونيوم كلورايد طبعا هو ما معروف كاسم أمونيوم كلورايد as name يسمونه الأفيباكت. أفيباكت وبالمحاضرة قلت لكم تسجلوه لأن الأفيباكت راح يجيكم حتى بالصيدليات مكتوب as أفيباكت. أفيباكت سجلوا يومكم. يوز استعمال هذا الأفيباكت. إذا أقول لكم أجيب لكم مثلا أفيباكت يوز as فراغ. شنو هو؟ expectorant طارد. expectorant طارد of the expectorant طاردات of the mucus. وين يستعملونه use as expectorant of the sputum in ويا حالات in white cough حالات القحة white cough. white cough يعني الكف ويا sputum يعني expectorant أفيباكت use in white cough. وين الويت كاف هي الويت كاف هي الكف ويا sputum. ليش as use as expectorant كطارد عمله. سايد افكت يمكن يسوي اسيدوسيس وحموضية تزداد. دايرتك المدرات راح تزداد. الفوميتنج يعني النوزيا الفوميتنج التقيؤ والنوزيا الغثيان. الإيبيكاك شراب الإيبيكاك هم تستعملونه sedative expectorant من هذا النبات يقول لكم يوز as expectorant هم تستعملونه as طارد expectorant. سايد افكت emetic. وعندكم إذا صار عندكم أمونيوم كلورايد. أمونيوم كلورايد 1 إيبيكاك 2 والكواي بنزين 3. أما النوع الثاني من التصنيف مالتنا الإكسبكتورانت طاردات صنفناها سيداتيف وستيمولانت. أخذنا شنو سيداتيف والستيمولانت. النوع الثاني طبعا خصوصا إذا أكو ريسبيراتوري انفكشن نتيجة انفكشن عدوى مثل برونكال انفكشن عدوى. مثاله يعني أكو قاحة بسبب صارت ريسبيراتوري انفكشن. مثال تنكتشر بنزوين هاز فيبور. تنكتشر بنزوين تنكتشر بنزوين هاز فيبور. هاي كملنا الكاف. هسه الكاف شنو عندنا انواع الكاف؟ عندنا دراي كاف. اهم شي تعرفون الانواع لان يختلف العلاج حسب القحة. دراي كاف قحة جافة استعمل الانتي تاسف. تعرفون شلون الميكانيزم مال الانتي تاسف للدرقات ولا مثل ما شرحنا. الوايت كاف الوايت كاف يعني القح الوايت كاف يعني القح اللي وياه سبيوتا. وتعرفون الوايت كاف ايش استعمل لها؟ إذا جتكم وايت كاف يعني قحة وياها سبيوتا استعمل ميكوليتيك مذيب للبلغم قليل لنا viscosity of the reduction ميكوليتيك وذنه. وتعرفون تستعملون إضافة للميكوليتيك طاردات expectorant. إذن نعيدهن خاف واحد ما ننتبه. دراي كاف استعمل له الأنتي تاسيف. دراي كاف أنتي تاسيف استعمل له وعرفناها. وايت كاف ويا بلغم وايت كاف استعمل الميكوليتيك مذيب مال بلغم. عندك expectorant طارد للبلغم.
ننتقل للربو. طبعا الأسماء احنا شارحينها سابقا. ربو هو شنو تعريف الربو؟ هاي طبعا للاقتلاحي هاي الورقة. chronic lung disease inflammation and narrowing بالايروي. شو باعوا هاي الايروي الطبيعية، باعوا هاي الايروي البرونك، هاي القصبة الهوائية، باعوا لما صارت بها ربو صار انفلاميشن التهابات، وصار بها شنو نارون. ليش صار هي التهابات؟ لما صار التهابات تجمعت الميوكس المادة المخاطية، صار بها سولان، باعوا ضاقت، صار البرونكايل مجارها التنفسية تضيق. شو راح يصير عندي بهاي الحالة؟ راح يصير عندي ويزنج صفير، راح يصير تشيت تايكنس، تنقى بالصدر، شورتنس اوف بريث، ضيق بالنفس، شورتنس اوف بريث، كف نقحة. وخصوصا النقاح يقول لك ماله بالاسماء تحدث ميد نايت، شنو بالليل او بالمورنينج، اللي مورنينج بلاد الصباح، لان الباراسمبوتر راح تحدث. زين، انواعها معادلة للاطلاع. اكسترانسيك تأتي نتيجة ريفير لارجيك اسمة كوز باي ريسبونس، نتيجة اكسترانسيك يعني خارجية، اللي ابو الربو لما تتعرج حبوب الطلاع دست الغبار راح ترجع عند الاعراض. او انترانسيك طبعا هو الربو كرونيك يعني مزمن. او انترانسيك اسمها يسموها داخلية، نتيجة شنو؟ نون الير، مو مصدر خارجي مثل تعرض لحبوب الطلاع والدست، لا نتيجة شنو؟ عدوى انفكشن. هو مكسد اسمه، المكسد اسمه يعني تشمل النوعين الخارجية والداخلية، اكسترانسيك وانترانسيك. ابو الاسماء احنا شارحينها سابقا. هاي يقول لك شلون تريتمنت، تبعد عن الاكسبوجر تو ذا انتيجين، ريدكشن اوف مولكيولر انفلاميشن، قلل الالتهابات، ودايليشن اوف ذا نيرون برونكايل، قصوات الهوائية مونوروكس. هذا اسويها وسعها. شلون نوسعها؟ سابقا قلنا بالسالبيتامول، شلون نقلل الانفلاميشن كورتيكوستيرويد وتخلص من مصدر الانتيجين تعرض مالته. الاكسجين يختلف، عندنا هاي كاون ولو كاون. هاي كاون شو وقت نعطي جميع الهيبوكسيك بيشنت. مثال انديكيشن او يوز استعمالاته باكسجين تراكيز عالية، بالنيمونيا، بوليمينري اديما، سؤال تجمع بالرأي، بوليمينري ترومبون بوليزم، فد امبولاي يعني خضرة تسدد لنا الامبولاي بوليمينري، فايبروس الفيولايتس، التهاب الالفيولاي، ستاتيك اسمتيك، الاسم المستمر يسموها ستاتيك ريسبيراتوري فيلر، فشل التنفس، اكيوت سيركولاتوري فيلر، والسينوزيس الزرقاء وسيوتو بويزن تسمون نتيجة زيادة CO2. ذني يستعملوا لهن ترى هاي CO2 الأوتو يستعملوا تراكيز عالية من الأكسجين، تراكيز الواطة من الأكسجين وقت يستعملوها بحالات COPD هو chronic obstructive pulmonary disease. هذا بالCOPD والريسبيراتوري فيلر لما يقدر نطيب تراكيز واطئة الأكسجين. ليش؟ لأنه بصعوبة ياخذ ويعطي النفس، فما نقدر هاي، لأن إذا أعطيناه بعد ما راح لنا شنو CO2 راح يصير اختناق انترتيشن و CO2. المهم تعرفون انه لو اوتو كاون يستعملونه بالCOPD الذي اختصاره كرونيك اوبستراكتيف بالمونري ديزيز وريسبيراتوري فيلر. طبعا احنا ماخذين هاي كلها بالمحاضرة الأولى. اكو الأسمة إذا استمرت حالة عنده acute persistent asthma، إذا استمرت أسمة مستمرة بالربو، بقى مستمر عند الربو، يسموها static asthmatic. static asthmatic أو static asthma هي حالة خطرة ناتجة عن شنو؟ استمرار الأسمة. شنو نسوي له؟ هوسبيتال، وديه للمستشفى. طبعا good assessment، أقيمه أشوفه هاي نتيجة شنو؟ CO2 نتيجة احتباس CO2، أسيدوسيس، ارتفاع الحامضية، dehydration الجفاف أو تكارديا. أعطيه أكسجين، أعطيه سابا. قلنا عرفنا السابا بديش المحاضرة هو short acting بيتا أغونست لما يشتغلون المدة قصيرة يسمونه سابا. مثال سالبيتامول، وقلنا inhalation route نعطيه لأن سريع يشتغل، وقلنا فوائد inhalation route بديش المحاضرة مثل ما تذكرون. إذا ما فات أعطيته سابا، ما فات يعني برونكودايليت، ما فات ننتقل للكورتيزول كورتيكوستيرويد، نعطيه هذا كورتيزول. وعرفنا ان هاي كورتيزول نعطيه IV خصوصا بالحالات الخطرة. قلت لكم ستيتد اسمة هي الحالة الخطرة مع الاسمة لما تستمر تحول الى ستيتيك اسمة. بعدين شنو نعطيه؟ مغنيسيوم سالفيت MG يعني مغنيسيوم سالفيت. والدوزات ريلاكسيشن، وهاي شو سوينا؟ ريلاكسيشن اوف السموث ماسل، ريلاكسيشن استرخاء عضلات المسام موجودة بالبرونكاي. لهنا خلصت محاضرتنا. ثانك يو.